à tout le monde et bienvenue sur ma chaîne Français avec Sheima. Si vous êtes des visiteurs pour la première fois, n'hésitez pas à vous abonner à la chaîne, activer la cloche pour recevoir toutes mes prochaines notifications. الفيديو اليوم غيكون ان شاء الله خاص بالناس ديبيوتون في اللغه الفرنسيه وبالخصوص الاباء والامهات اللي باغيين يتعلموا هذه اللغه ويعلموها كذلك الاطفال ديالهم. الوغ ارتأيت انني نعمل لكم اجزاء خاصه بهذه السلسله اللي من خلالها غنحاول نعطيكم دي فراز تري يوتيليزي في الدار مع الاطفال ديالكم. الوغ الا كنتم مستعدين نبداو على بركه الله. نبداو ان شاء الله بلا première phrase. On a c'est l'heure de la télé maintenant. C'est l'heure de la télé maintenant. زعما حان وقت التلفاز الآن أو لا هذا وقت مشاهدة التلفاز. D'accord? Donc je vais la répéter encore une fois. C'est l'heure de la télé maintenant. Pour la deuxième phrase. C'est l'heure de manger. C'est l'heure de manger. هذا وقت الأكل أو لا حان وقت الأكل. Pour la troisième phrase, on a c'est l'heure du bain. C'est l'heure du bain. C'est-à-dire حان وقت الاستحمام. هذا الوقت ديال الدوش الحمام. داكوغ. طبعا هنا هي الاشاره هاد لي فراز اللي كنقترح عليكم يعني نقدروا نقولوهم بصيغ متعدده صوف كو انا كنختار لا فورمولاسيون اللي هي لا بلو سامبل. كنختاروا الصيغه اللي هي بسيطه واللي تقدروا تعقلوا عليها. وهنا لو سوكري هو انكم تبقاو تعملوا لا ريبيتيسيون ديال لي فراز حتى تعقلوا عليهم وتبقاو تستعملوهم. جو poursuis. C'est l'heure de lire une histoire. C'est l'heure de lire une histoire maintenant. كتعني حان وقت قراءة القصة. C'est l'heure de la révision. C'est l'heure de la révision. كتعني حان وقت المراجعة أو لا هذا الوقت ديال المراجعة ولا الحفاظة. C'est l'heure de la prière. C'est l'heure de la prière. حان وقت الصلاة أو لا هذا وقت الصلاة. طبعا هاد لي فراس كاملين تقدروا تزيدوا معاهم ديك لادفيرب maintenant يعني الآن دابا. دابا نقدر نقول maintenant c'est l'heure de la prière. Maintenant c'est l'heure de la révision. Maintenant c'est l'heure de lire une histoire. إما نعملها نقولها في الأول إما نقولها في الآخر د لا فراز. سي باغي بحال. C'est l'heure de partir au jardin. C'est l'heure de partir au jardin. كتعني حان وقت الذهاب إلى الحديقة. يعني دابا الوقت باش نمشيو للبارك ولا الحديقة du quartier par exemple ولا n'importe où. C'est l'heure du sport. C'est l'heure du sport. حان وقت الرياضة أو لا هذا وقت مزاولة الرياضة. Bien sûr, vous devez encourager vos enfants à pratiquer du sport. سنا ضروري نشجعوا الأطفال ديالنا على ممارسة الرياضة. C'est l'heure de lire du Coran. C'est l'heure de lire du Coran. كتعني حان وقت قراءة القرآن أو لا هذا وقت قراءة القرآن. واللي بالخصوص ضروري صراحة كل فامي خص يكون عندها هذا الوقت هذا ويكون ان مومون اللي هو ساكري اللي نقراو فيه القرآن اونصومبل ولا على الأقل لا مامون مع الوليدات ديالها. C'est l'heure du coloriage.
c'est l'heure du coloriage. هاد لا فراس كتعني حان وقت التلوين. هو عبارة عن نشاط، يعني الأقلام الملونة والأطفال كيقوموا بتلوين رسومات معينة. C'est l'heure de jouer ensemble. C'est l'heure de jouer ensemble. معناها حان وقت اللعب معا. هنا ضروري صراحة خص الآباء يهتموا بهذا لو كوتي هذا، وانهم يلعبوا مع الوليدات ديالهم يوميا. نخصوا واحد الجزء من لو طون ديالنا باش نلعبوا مع الوليدات ديالنا، واخا غير ان كار دور، يعني ربع ساعه و بيان 20 مينوت و انكور اون دومي اور، يعني نص ساعه، ولكن ضروري خص نلعبوا مع الاطفال ديالنا ونلعبوا مجموعين، لان اللعب مهم بزاف للاطفال والوليدات في الديفلوبمون ديالهم، كو سو سوا بسيشيك ولا يعني بلوتو فيزيك اي تو. C'est l'heure de la sieste. C'est l'heure de la sieste. كتعني حان وقت القيلولة. واحد 15 مينوت كنعسو شوية، وحتى الأطفال كينعسو كذلك باش كيرتاحو مزيان. C'est l'heure d'aller au lit. C'est l'heure d'aller au lit maintenant. معناها حان وقت الذهاب إلى فراش النوم. بالنسبه لهاد لا ديرنيير فراس نقدروا نقولوها عاوتاني دون اوتر مانيير. نقدروا نقولوا تو سامبلومون سي لور دو دورمير. هذا وقت النوم. سي لور دو دورمير. بالنسبه لهاد لا ديرنيير فراس نقدروا نقولوها عاوتاني دون اوتر مانيير. نقدروا نقولوا تو سامبلومون سي لور دو دورمير. هذا وقت النوم. سي لور دو دورمير ولا سي لور دو سو كوشي مانتنون. دونك هاد لي فراس كاملين نقدروا نستعملوهم. دونك فوالا سي لا فان دو لا فيديو. كنتمنى تكون عجباتكم. ما تنساوش تعملوا ان جيم و ان كومونتير باش تشجعوني، وإلا كانوا عندكم دي فراز كتستعملوهم بزاف وبغيتو تعرفوهم بالفرنسيه كتبوهم لي في لي كومونتير، غادي نسجلهم عندي وان شاء الله نخدم لكم لي بروشين فيديو اباز يعني ديال لي دوموند ديالكم. و ان غران ميرسي دابور للناس اللي كيجيو واللي كيتابعوني من تيك توك. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم ومرحبا بالجميع. اي ميرسي انورميمون.